دفاع موفقة سيداتي أنساتي سادتي ما تشاهدون وتتابعون ميدان الملك عبد العزيز هنا في الجنادرية في العاصمة الرياض في أولى الأشواط الكبرى في هذا الموسم. فيما أيضا الحضور من جنوب الخالدية بالمركز الثالث المنافسة القوية. إذا جولديس فيلادولفيا يتقدم وبقوة يواصل هذا التقدم يتجاوز خط النهاية. المبروك للصبر الداعية لا ما احتاجه. بين ايه ولا؟ أرجوك بعد بين يمكن وأكيد. ما أدري علمتك. شلون نتأكد إن اللي قلناه صح؟ لا انت يعني كلمتك بمحلها. انت قلتي إن القرار اللي خذناه ما بيكون له تبعات. ايش فيه؟ استوب حملها بيكلفنا أكثر من ما كنا نتوقع. كلامك صح لكن شلون نتعلم نسمع؟ وانتهى. شلون نتعلم إن ما نحكم بدون ما نجرب؟ بس ما شفنا شيء صار يعني عذر. ننتظر؟ يا سلام عليك. الصبر نعمة ونغمة في نفس الوقت. أعوذ بالله. لو في أحد سواه. لا قولي ما شاء الله. متى ننتظر وشلون ننتظر؟ ليش سويت هيك؟ وليش ننتظر في الوقت اللي نقدر نقول فيه اللي لازم ينقال؟ يقولون شيء نواجه دائما يقولون لا. في الوقت اللي لازم ناخذ فيه قرار ما يتحمل مجاملات. والله صعبة. في الوقت اللي لازم نبذل فيه كل شيء بأي طريقة بأي أسلوب بأي ثمن عشان نحاول ننجح. لا ما تم اخفاق. لا تنتظر في الوقت اللي لازم فيه تتصرف. المنافسة القوية. إذا جولديس فيلادولفيا شنو بيسوي هاي الاسطبل؟ هنا تبدأ الإشارات من قبل الخيالة. مو مسوين خط طاهر. فيها فكرة؟ شلون بجن ما بيقدر؟ في كل موسم للوفاء موعد وليل. شيء مو ممكن أحد يتخيل إن إحنا نشوفه. المواضيع تزيد ما تنقص، أهميتها تختلف وأولويتها طبعاً تختلف. كل النقاشات اللي تنتظرونها بتسمعونها قريب، مثل ما انتظرتوا وسمعتوا. بإلغاء الأربع مشاركات. أنا تقريبا من شهر ونص متقدم رسميا على الأمير بهذا الخطاب، وأبلغت من أحد المسؤولين قبل تقريبا أسبوعين إن الخطاب اللي قدمته
استحسن من نظره الله يطول عمره وتم الإلغاء. بس حبيت أشير احب شلون سمو الامير بندر دائما يعني يعيد النظر في اشياء، والحمد لله تي يعني بالنتيجه الصحيحه، مثل 4 مشاركات، مثل قرار الغاء التثبيت، مثل وايد أشياء غير. كل شيء مهم نقيس إذا كان يحتاج رد أو متابعة أو تفكير بالضبط. مثل لازم يجون ملاك يوكلونك علشان نجدد لك الرخصة. ماني بمدرب مبتدئ على أساس أنك تطلع لي بطاقة ويتم لا حسب الله ونعم الوكيل. وحزتها قلت لكم مخلد كان مشغول. رخصة سامي الحرابي. سامي الحرابي عنده مشكلة في المديونية ما سددها. ذاتس ات. يعني شنو؟ يعني عليه فلوس مديونية ما سددها. ذاتس ات. علشان كذي علشان كذا ما يقدر يسجل، السيستم ما يقدر يفتح له. لأنه عنده مشكلة في المديونية. مالت شنو؟ غرامات مالية ما سددها. فلازم الحين يسددها عشان يفتح له السيستم ودايركت تتجدد رخصته على طول. يعني هو الكلام اللي قاله خطأ في انه لازم 5 توكيلات. ما اقدر اقول خطأ ولا صح. هذا وجهة نظره هو، وجهة وشو اسمه واللي يتكلم فيه النظام فيه وكالات، نظاما فيه وكالات، نظاما عندنا وكالات. يعني الحين اذا هو بياخذ الرخصة اوكي مرة ثانية دفع غراماته بياخذ الرخصة حلو تجدد له مباشرة؟ اي لأن في الحالة ذي ولا لازم 5 وكالات؟ في الحالة ذي طبعا هو مدرب عام. مدرب عام يعني ايش؟ أنا بسأل مدرب عام وش دوره؟ مدرب عام لازم يكون عنده مجموعة من الملاك. يا سلام عليك. حلو. إذا أي مالك من الملاك لابد يعطيه توكيل. في نظام عندنا نظام ورقي اللي احنا قلنا نطلبه، قلت يا أخي على أساس أفتح لك المجال واعتمدك اعمل لي نظام اسمه نظام الورقي، تعال اكتب أنا عندي مالك الفلاني والفلاني وحنا نرسل التسجيل انك خلاص جو هيد. بس في لا زال الشرط موجود انك لازم تسدد، عشان انت ما تقدر حتى لو عملنا الكلام هذا ما يقدر يسجل خير الا يسدد المديونيه. يعني في اي حاله من الاحوال لو اخذ حتى الرخصه الان مش حيقدر يسجل الا لما يسدد. طبعا النظام الثاني اللي هو النظام الالكتروني اللي نتعامل مع المدربين الثانيين، يعني هو حالته تختلف عن حاله المدربين، يعني موقف. هو اي مدرب ثاني عام يجينا يقدر يدخل، هو لانه ما هو موقف يقدر يدخل على حسابه ويعمل يسمونها وكاله الكترونيه ويسوي برنت. انتهت مده توقيفه هو الحين صح؟ انتهت. فالحين يقدر يدخل في هاي الالكتروني ولا لا؟ يقدر اذا دفع الفلوس. اذا اهم شيء على اساس انه يفتحوا البوابه حقه التسجيل لابد يدفع المديونيه. فهذه عقبه عنده الان ما نقدر الا لغايه يدفع المديونيه. احنا ممكن نعتمد اليوم ما هي قضيه اعتماد، ولكن اهم شيء انه يدفع مديونيته بس. اوكي هاي المعلومه ما كنا نعرفها. الله اعلم سامي ليش ما قال هالمعلومه، هل ما وصلته، هل ما كان يبغى يقول، بس مو صح ان نختار اللي نبغى نقوله واللي ما نبغى نقوله كأنه مو موجود. شوط الكل ينتظره، شوط يشارك فيه خيارات المستقبل، وشوط أحس صعب نرشح فيه. ولا أنت إيش رأيك من اللي أكثر واحد رشحوه؟ إذا تبون رأيي فالكل مرشح، وأحس صعب أن نستبعد أي اسم، بس أحس عادي نرشح صيرور لأنه خبرتك اليوم فارقة عن أي فارس. أنت شاركت في سباق خيل كبيرة وكسبت، ممكن اليوم خبرتك يعني تسوي فارق كبير. اي نعم ممكن. وش اسمه السباقات اللي شاركت فيها كانت ميدان الزلفي، كان على الجواز زحاد ومختلف، كلها كانت كسبة. أول كان على سباق زحاد كان فيه 3 مشاركين، وعلى سباق مختلف كان فيه 5، أنا الخامس. ونقول إن شاء الله أن صيرور يسويها، ما تدري هي توافق، ممكن نكسب وممكن لا. وغير خبرة عزام مع صيرور ما أحس نقدر ما نقول ياقوت، لأنه ياقوت ذاك اليوم فاز في السباق التجريبي، واليوم معاك أسامي كثيرة وقوية،
أتوقع أن ياقوت اليوم يقدر يسوي شيء يعني بالشوط. إن شاء الله يسوي، هذا الله كاتبه. إن شاء الله يا رب. إحنا نطلب الله إننا نكسب. عبد الرحمن كينج البوني اليوم تتوقع أنه ياخذ الشوط ولا تحس أنه صعبة عليه؟ صراحة أنا ما أدري، بس إن شاء الله. من الاسم الخطير عليك؟ الحقني. اليوم مشاري الحقني يقدر يقول الأسامي، يقول الحقوني ولا هو اللي بيلحقهم؟ لا، بيقول الحقوني بإذن الله. تحس إنه فلاح طيب؟ تحس إنه يمكن إنه يخطف الشوط؟ أنا أرشح شوط البون اليوم فلاح. فلاح يفتح من 200، يفتح من 200 مثل ذاك اليوم، ولا راح يسكرون عليه مثل ذاك الشوط؟ لا إن شاء الله ما حد يسكر، وإن شاء الله بإذن الله نكسب اليوم إن شاء الله. طيب ما تحس إن الشوط قوي على فلاح؟ يمكن اليوم إنه تحس إنه مو جاهز، ولا إنه يعني؟ لا، الحصان قوي بيوم الربوع، قلبه زين، وقته زين، ويعني إن شاء الله بإذن الله يسوي اليوم شيء. أنت جيت ثالث في الشوط التجريبي. نعم. وكان جساس خطير، جساس هو الآن المرشح الأول. إن شاء الله. اليوم نقدر نقول إنك تأخذ الشوط. جساس هو مرشح أول، جاء في الشوط الثاني ثالث، وخايف إن أنا منه إن شاء الله، إذا الله كتب أنا منه، بس خايف أكثر من تل الريح، هو أنا اللي خايف منه. اليوم تل الريح يقدر يسوي شيء وياخذ الشوط، ولا تحس إنها صعبة عليه وقوية؟ لا إن شاء الله يقدر. ومن بعد تبون نسأل عن سنيكرز؟ جاهز أكيد بإذن الله. طبعا مشاري من الفرسان الكويسين عندي، وإن شاء الله فال الأول إن شاء الله مع جميع الفرسان بإذن الله. بس تتوقعون الحين من اللي بيفوز؟ أتوقع أنه حصان اسمه ما شاء الله، هو يمكن الحصان المنافس لي إن شاء الله. طيب فلاح ما تحس إنه مرة يعني ممكن إنه يعني كل الترشيحات رايحة للفلاح؟ يمكن يكون الفلاح، بس أنا أنا أشوف ما شاء الله، لكن الفلاح ما أدري والله، عاد اللي يندفع هنا شوط الأطفال، شوط الأشبال، أبطال المستقبل خيل البوني. هنا نشاهد الاندفاع قوية في هذا الشوط، ما شاء الله تبارك الله للخيال هنا، ما شاء الله مع الخيال عبد الإله المرغلاني بكل قوة ما شاء الله نحو المركز الأول بشعار مدرسة ابن حوقل من مدينة جدة، ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. ومن خلفه تل الريح لمدرسة أجيال الحضارة، هنا ما شاء الله بطلا لشوط الأطفال خيل البوني. ألف مبروك. صدق في من اللي توقع ما شاء الله يفوز، بس ما أظن في أحد توقع يفوز بهالطريقة. مبروك عبد الإله، الله يبارك فيك. اليوم ما شاء الله أثبت بأنه هو الأبرز والأقوى من بين هذه الجياد كلها ما شاء الله. ما شاء الله. طيب هل كنت متوقع انك اليوم تاخذ الشوط، ولا كانت تحس فيه مخاوف من الخيل؟ خفت من حصان واحد بس اللي هو تل الريح، الحصان اللي جاء ثاني. طيب يعني هل ايش كان سبب تضرر حصانك، ولا ما كان في يعني تضرر الشوط؟ لا الحمد لله ما في الا العافيه، بس الحصان اللي كان جنبي اطول يعني. انت ما شاء الله كم قعدت وانت تجهز؟ 3 شهور. ما شاء الله. اليوم بعد التجهيز هذا الطويل وبعد كل هذا ما شاء الله اثبت ما شاء الله بانه هو الاقوى ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. قلت لكم في البداية صعب نرشح اسم، بس مهم الحين نعرف ايش صار مع ياقوت. اليوم ياقوت ايش كان سبب الخلل في السباق؟ العامل عدة تكفى اللي كان ماسكني انطلق الشوط، راحت الخيل بعيدة عني بعدين فكني، ما حصاني ما كان له شيء، ولا كان بيقوم قدام بوابتي واحد. وغير ياقوت اليوم الحقني ما سوى شيء. لا سوى شيء، بس يعني نقول ما هو بقد الكلمة اللي قلنا الكلمة اللي أنا قلتها، بس ما يكون معي خيل طويل عشان أقول كلمتي. أنا كلمتي على الخيل هذه ما هي فيه بالسباق، لو الخيل هذه ما هي موجودة بالسباق حنا جينا.
والخيل كل أبوها موجودة. والصراحة توقعنا أفضل من صيرور بعد. هو صيرور شو اسمه ما انطلق زين، يوم هم انطلقوا هو كان واقف، يوم مر خلاص هو انطلق معاهم. طيب هل كنت انك تحس انه كان شوط لو صيرور انه كان منطلق قدام، هل كنت انك تاخذ الشوط ولا تحس انها صعبة؟ لان الجواد اللي كسب كبير. هو لو انطلق زين بيكون تنافس بيننا انا وياه، وبيكون فينا تنافس، ويمكن هو يعدينا وانا اعديه. بس كينج بوي تتوقعون عذره شنو؟ ترى اول ما قام لف يسار، ما سيطر على الشغل على طول، لف يسار. كم كان طول حصانك؟ 118. انا اكثرهم ولا اطولهم؟ اتوقع انا اكثرهم والله، نظامنا يمكن عشان اكثرهم ما كسب. لا هو كان بيدخل ميزان زين، بس لا يوم لف يسار خربت على خويه وتاخرت في انطلاقه، كلهم يطلعوا انطلاق بس انا انطلق قدامهم. وفلاح كان مرشح الأغلبية بعد، معقولة ما يكون لا أول ولا ثاني ولا حتى ثالث؟ جاب سادس. اليوم حصاني كان مرشح قوي، هو جساس كانوا مرشحين، ولكن اليوم هو الجواد ما شاء الله هو المرشح، يعني هو اللي أخذ الشوط. لا بس يعني ما شاء الله كان متقدم عنا بالخط وانطلق قبلنا كذا، وهو بالحقنا انطلقوا قبل احنا ما ننطلق، قام قالوا اثنين انطلقوا. وريتال ما أعرف إذا أقول عذرها كانت مو بجاهزة. والله جاهزة من قبل ما يبدأ السباق ذا كله. طيب يعني هل كان وش الخلل يعني انه ما قدرت ريتال انه تكسب اليوم؟ انطلقت اخر واحد والحمد لله الخامس. الفوز والخسارة في هالأشواط مو بمهم كثر ما مهم أنك تحاول وتستمر. إن شاء الله أتمنى إنه يكون في بطولات أكثر للبوني وكؤوس يعني أكثر تحفيز أكثر. أكيد إني أتمنى، لأنه يسوي إثارة ودعم للصغار، هذا الخيات المستقبل إن شاء الله. طبعا بالمناسبة هذه نشكر الأمير بندر بن خالد على هذا الشوط المقدم لصغار السن، هذا شيء تشجيع للأبناء الوطن، وإن شاء الله نشوفهم للأعلى بإذن الله. مثل ما نتمنى نشوف الأشواط بعد، نتمنى أشوفك أحسن مذيع أنت. تركز في من في الشوط اقوى اسم. الخيل ما سجل حصانه بكاس الا هو بطل ويستاهل يفوز، وجاي معزم انه يفوز ومسوي كل اللي عليه، توفيق بيد الله. اليوم كل الخيل ترى متقاربه، يعني الحصان اللي بيومه بيكسب. بس ابرز اسم كل الخيل متساويه، كل الخيل، ما حد جاء الكاس يدور عاشر. أحس هالشوط صعب فيه الترشيح، وخصوصا حمداني. اليوم تحس انسحابه بيأثر على اسطبلات الخالدية؟ لا ان شاء الله ما يأثر، اسطبلات الخالدية ما شاء الله عندهم نوعية فاخرة، يعني حمدان وغير حمدان. أكيد لو دخل بتتغير خطط الخالدية، حتى عادل ركب نادر، صعبة بنقول ما يأثر، بس تتوقعون ليش ينسحب؟ شو مشكلته بالاسترد؟ وما يخفى على أحد أتوقع. إنه ما قدر يدخل؟ أتوقع هذه مشكلة حمداني من قبل العام، هذه مشكلته. ما جهز معنا الجوز اللي احنا نبيه، وان شاء الله السباقات جايه. هذا تخافون اليوم انه ما يدخل؟ لا ابدا. الله يكون سيناريو الشوط. والله شو مترددين، الان في خيل سريعه بس ما اتوقع انه يروح سريع. والله حتى التوقعات صعبة، لكن يصير نشوف.
ننتظر الاندفاع. فتحت البوابات على بركة الله، اندفاع للجياد العربية الأصيلة، متنافسة عمر ال4 سنوات فأكثر بمختلف درجاتها، متنافسة على كأس نادي سباقات الخيل للخيل العربية الأصيلة. الاندفاع تبدأ مع صائل الخالدية ابن ليث الخالدية من الانطلاقة الأولى، وأيضا جازمة عذبة من المسار الخارجي هناك تترقب لتتقدم. هي اعلى تصنيف 100 وكم 116. هي اعلى تصنيف، لكن مدربها جديد، اول مركز عنده مفكوك عن البرقع واللطمه، ما ندري شو شالوا عنا البرقع واللطمه ليش؟ مريات المدرب الجديد. It's a hard race, yes. It's a cup. Now we obviously with the horses, with the colts, a long time without running, but she's okay. I think she can do a nice race. I know, but you know, since Taif, I did not see her. Yeah. She came third, and we were expected her to be like first, not third. She came third without the trainer. Yeah. Then I grabbed her. It's my first time with the Arabian horses, so I'm starting to learn. We already won with Malati Mathba, and now I'm gaining experience with her, and I think she's very good. And I think Adba stable need her to win today. Yes. We all need wins, and especially Jasma, that she's a very good filly. تتوقع من اللي بيقوم؟ صايل؟ لا بيقوم حصان المدرب منصور الميموني اتوقع. جو دي فلانس ما ادري شنو اسمه طويل. وهنا ايضا المتابعه قادمه من جولدس فيلاتونس في المركز الثاني في هذه الاطلاله وفي هذه الصوره. متابعينا الكرام، الاندفاع مع الحزم لاسطبل عرين الخيل في هذه الصوره. اذا متابعينا الكرام، والمنافسه القويه. نادر الخالديه ياتي في المركز الرابع في هذه الصوره، ابن خالد البويبيه وبطل كاس الخالديه الدولي قبل موسمين. فيما التقدم ياتي لبقيه الأسماء جازمة عذبة من المسار الخارجي، وهي بطلة كأس رئيس دولة الإمارات في إيطاليا وبطلة كأس نيفادور. مسافة 2000 وهي إن شاء الله في البعيد أفضل. بالنسبة حق الخيل العربية، أقدر أحدد مستوياتهم بناء على التصنيف، ولا تحسوا شوية تصنيف خصوصا بالنسبة حق الخيل اللي ما تركض هني، اللي تركض في ميدان الأمير سلطان، صح؟ والله بالنسبه لتصنيف الخيل العربيه ما يقارن بثابت، ثابت تصنيف اكثر دقه. العربيه يعني تلقى الحصان له 100 ولا 102 103 104. الريت زين، انا منصف للناس كذا. طيب ليش اشوف صايل الخالديه ريته 111 وهو مو كسبان هنا؟ يمكن عشان مراكيض اللي في الخالديه. ايه راكض هناك كسبان فيرتفع ريت. اي طبيعي. تريد الخالديه سباقاتها معتمده وتريد. حلو. طيب اليوم من اللي ريت الخيل العربية؟ النادي ولا النظام؟ لا النادي. يعني الأشواط اللي هنا النادي؟ إيه النادي. الأشواط اللي ميدان الأمير سلطان؟ النادي بعد. النادي بعد. نفس اللي ريت هو واحد. فين؟ أيوه. نفسه. هنا وهناك. إيه. في تصنيف 104 نقاط يتقدم إذا جود ديس فيلاتيس للمركز الأول. جازمة عذبة تترقب الموقف بنصف طول تقريبا في المركز الثاني، في مصائل الخالدية في المركز الثالث، ونادر يأتي للمركز الرابع مع اشتداد المنافسة. تشوفون شلون الخيل قربت يم بعض؟ خيل الدخول خطيرة. شهانة دخول وبدور دخول ويهم على بدخول. أنت عمرك شفت شهانة بشعبة ثانية؟ معروفة شعبة شهانة دخول أكيد. احنا مغيرين شيء على خطتنا ويلا التوفيق. ولكن بدور عذبة شجعتني جدا ان انا اشوفها. يا رب نسأل الله التوفيق. هي مع خيل يعني خيل متمرسة أكثر منها، خيل متمرسة وهي بنت. يعني تخيل البنت، مع ان البنت احيانا تتغلب على الرجال يعني مثلك طبعا. بس يعني راحت سباقها التجهيزي، انتصرت نفس المسافة نفس الخيال. ايه نسأل الله التوفيق. يعني منطقيا لازم يكون في اسم ركز عليه يا عبد الله. بدور عذبة. يعني المفروض امورها تكون طيبة. وحنا ان شاء الله ما سجلناها، يعني تأكدي أنا من النوع اللي والله كاس كبير لازم أشارك، لا تضيق على الناس، أما تكون مرشح ولا لا تشارك. أنا على قولتهم الكحيلتين بدور وشهانة كلهم خطيرين، أي هم يتأخر
قلت تقفهم وامشي وراهم، الشوط سريع تاخر شوي، الشوط بطيء امشي معهم سريع، حرك حصانك بدري. صاير صراحه بدون فرص ممتازه. جنوبي حصان دائما منافس، دائما تلقاه داخل المنافسه. شيهانه جنوبي بي ثاني اذا سوى زين. لا بس حصان ممتاز يعني، دائما في الاشواط القويه يكون منافس. ثاني ثالث يعني اللي يجي ثاني بشوط قوي بعد حصان ممتاز. الا اذا عبد العزيز اليوم يعني لا بيروي لنا اياه بطريقه ثانيه. نقول يا كريم اليوم عندنا يعني خطه متفق عليها انا ويا رامس في الاشواط الكبيره ومطبقين اليوم مع اصيل ونشوف. يعني استفدت من رامس. طبعا رامس يعرف حصان اصلا من زمان، وفي نفس الوقت هو سريع البديهه في الاستجابه مع الخيل. صح. فيعطيك يعني النتائج النهائيه وش افضل شيء للحصان. واعطاك خطه يوم يركبه قبل، قال لك هذه الخطه تمشيها بالاشواط القويه. طبعا الاستنتاج عندي، ولكن هو وافقني الراي وفعلا شفنا انه فيه تحسن افضل. يعني يوم يجي مع الشيهانه تطابق ما قد فتح هو في المسافات البعيده ولا قريب، ما قد فتح في حياته، كان دائما بيس واحد ما شاء الله فتح معنا فتوح مره زين. قول يا كريم اليوم نقول بيتاخر يجي دخول ان شاء الله. كثرة خيل الدخول وانطلاقة جود دي فيلاتوس وجازما للحين ما أحسهم بيعطون فرصة حق أحد غير. 600 متر الأخيرة، هل تبدأ التقدم جازمة من المسار الخارجي، فيما جوديس فيلاتونس لا زال يقود هذا الشوط وبكل قوة إلى 400 متر الأخيرة. بداية الخط المستقيم مشاهدينا الكرام، بداية المنافسة المثيرة، لا زال جوديس فيلاتيس يقود هذا الشوط وبقوة. جازمة عذبة تتابع في المركز الثاني، وأيضا نادر الخالدية يتقدم من المسار الخارجي، فيما أيضا الحضور من جنوب الخالدية بالمركز الثالث. المنافسة القوية إذا جوديس فيلاتونس تقدم وبقوة، يواصل هذا التقدم، يتجاوز خط النهاية. ألف مبروك لأسطبل الدعية. شفتوا اللي شفته صج؟ Start to finish. Yes. Nice win from the scores. Just maybe she needed the race. After this she will improve, I think. But this one more easy. Yeah? Nice. Did Jasma wanted a faster pace? Maybe I would prefer to go a little bit quiet. But well, maybe she needed the race, some time without racing. And I think after this race she will improve. But going slow, did it affect her or what? No. No. Maybe she was coming easier also, but maybe she needed the race. ونادر صج ما قصر، اللي كانت المسافة بعيدة عليه ويا ثاني. انتظرت حصاني جبته، جينا ويا جميع بس آخر شيء هو انشط مني ووصل. صار خلاص وقف. وصايل وين؟ بس تصدق علامة استفهام اليوم على صايل. لا ليش؟ استغربت منه. حصان ما ايه. وشيهان اللي ثالث. ما حاولت انك تقرب في هالشوط؟ والله حاولت من بدري، بس فرصتي ما تبي حاس من بدري. من ذلك وانا احس فيها تدريج. اي نعم. شيهانه ما تحب انه تتحرك من بدري. اي نعم. يعني لا عطت من هناك يخف دخولها في اخر الامتار. بس خلونا من ذلين كلهم، جود دي فيلاتوس صج كفو عليه، لكن أنا الصراحة زعلانة لأن ما فكرنا في جود قبل هالسباق. زين يمكن لو فكرين فيه يمكن يخسر. الحمد لله. يلا لك الحمد. لا لأن فعلا يعني هاي الشوط قدم مستوى. أنت قاعد تتكلم عن ستارت تو فينش. يلا لك الحمد. صعبة في أشواط الخيل العربية. يعني أنا قاعدة أشوفه كان رايح. حصان يتقنها. حصان أولها لزة الفسد تجهيز جاء مع الخيل. ودنا ثاني هدى 2000 خسر فينش مع خيل زين. حاسب حساب الكاس هذا ومفكر فيه، وفي بعد كم شوط من الحسبة. قال بنزل البوست عشان اشوف وضع حصاني اذا هو فت وجاهز يدخل البوست ولا، فخسر. فقال ان شاء الله انه راح يقدم مستوى طيب لل2000، وقدم المستوى هذا وهو اللي دق عليه وقال جايبه من امس. طافت طياره ودقيت عليه قلت له احجز وتعال. لازم تجي بتصور. كان واثق منه قبل الشوط. يلا لك الحمد. اي نعم، من قبل 4 ايام يمكن او 3 ايام كان واثق بالشوط. يلا لك الحمد. يعني كان عندك شعور قبل الشوط انك تكسب؟ اريحك. ايه مسجل بشوط العبيه امس. إيه؟ وده اللي بغيته بيرتفع الحمد لله. ما شاء الله. اي والله يعني متفائل بحصان. والله اني هاجي في هجمه كبيره وقلت علي من الالت امشي تنطر الخيل. من الالت نمشي ما شاء الله خير. والحمد لله من فضل الله ساعدنا استم السباق، واللي ساعدنا رتم صار بطيء، تحكمت السباق ومشيت.
مشى معي حصان اول شيء مع الخالديه. تنطر الخيل، انا كنت خايف من خيل الخالديه، خيل الخالديه فيها سبيد، قلت حاول توسع خايف من صايل انه يقوم معك؟ لا ما راح يصير شوط سريع من فوق، قال صايل لو قام معي من فوق 2000 هذه ما هي 1400 ولا 1200، لو قام معي من فوق ما راح يكمل. وحصاني الله يبارك فيه نفس. حصانك بيس وبيكمل. فيه نفس ايه، وقلت علي اسرق الشوط كثر ما تقدر، قال امشي، قلت امشي، اذا حصانك بتروح تنطر الخيل، يفتح ما خفتني يوقف بخر امتار ويجونه. الله يبارك فيه حصان شغله نفسه قوي، يعني كثر ما تقدر تعطيه مسافه كل ما يعطيك احسن. تعتقد فعلا اللي اليوم خلى الخالديه وعذبه ما يقدرون انهم يحققون شيء في هذا الشوط، انهم فعلا ما كانوا محاسبين الحساب او ما كانوا متخيلين انه هو فعلا بيكمل؟ كلامك صح، لكن حصان يعني مثل ما قلت انت داخل سباق والنتائج جاي خامس، فاكيد راح يحطون بريك عليه، ما راح يخافوا منه زياده. لكن لو يردون على المسافات راح يقولون ب 2000 حصان فاخر الله يبارك فيه. الممشى هذا ما يضره. منصور دموعك غاليه اليوم. اي والله. وش الدموع ذي؟ وش كانت؟ فوز من زمان عنه. من زمان ما ذقت طعم الفوز. الفوز غير. خاصة بالكوس، يعني جتني فترة. ليش؟ ظروف. من اللي طلع المدرب؟ الخيل. من جزء نوعية؟ لا حتى ما جت النوعية، عدد الخيل قليلة عندي والحمد لله، يعني كسبت ووزنت وخيلي زينة وعندي خيل زين لحد ما ركضت. الكمية اللي عندي ما هي واجد. أنت مدرب وبطل، بنشوفك بالأيام الجاية. خشمك تعرفك طيب. مستعد حق اليوم؟ كلمة مستعدين يمكن تكون قليلة في حق هذا الشوط. يوم كاس الوفاء. الله احنا تعبنا عشان نجي هالشوط. ولا حتى التعب يكفي. وعمالقة والله عمالقة. شوف تبي الصج انك لازم تكون حاضر بكل ما فيك، ولا انسى تكون لك فرصة بين الموجودين، اسماء حافظينها وعارفين مستوياتها، ولا كان ما وصلت هني. من خيل الخيل الموجودة أسامي كبيرة، اسطبلات كبيرة، كل يطمح للفوز للأمانة. كل اللي داخله في الشوط كلهم يدورون المكسب بس، الخطة بس، المستوى وبس. في مثل هالنوع من الأشواط بنركز على المرشحين، صح؟ بنركز على معايير مطلوبة منك عشان تكسب بس. شوف، إذا أنت خطير اليوم مثل ما أنا قاعدة أفكر، إذا أنت اليوم رويتنا في الشوط شيء مو ممكن أحد يتخيل إن إحنا نشوفه بين هولان ونجام، خصوصاً إن أنا أشوف أليكس مع هولان. يعني قاعدة أقول يا ربي ليش أحمد اختار أليكس على هولان مو نجام؟ لازم أنت اللي تحكي، ما أنا اللي أحكي. ما أعرف. لا لازم تعرف إن أنت محللة. أنا مو محللة، لا، عشان كذي قلت شيء مو ممكن أحد يتخيل إن إحنا نشوفه. ونجام وهولان مو أول الأسماء اللي لازم نسأل عنها، لا. هولان، نجام. هولان بيجي دخول يعني، بس نجام ممكن يقوم يد الخيل وممكن يصمل يواصل يعني، وممكن ما أدري ممكن. خلونا من بيدخول ومن بينتظر، تو الناس الحين. دام أنت اخترت أليكس على هولان، أنا أقول أنت شايف شيء مع هولان. ليه؟ بالنسبة لي يمكن تحس إن هولان اليوم بيركض. لا مش قضية تحس بيركض. أو الخيار الثاني إن تبي الناس تظن إن هولان اليوم بيكون أحسن. عيال. أحمد خلاني أفكر في وايد أشياء، بس رغم كل شيء أنتوا شفتوا أسماء الأبيض، النهم، أقدر، ما يهمه، ومولع. فهمتوا شنو أقصد؟ الأبيض ممكن يتحكم في الشوط من الألف إلى الياء اليوم، مثل ما سوى في سباق آخر، نفس السباق اللي شفنا فيه النهم. ما يقدر يحكم الشوط. الحين هذول عندهم بيس ميكر وهذا بيس ميكر، هذا بده يخدم خيله وهذا بده يخدم خيله، ما يقدر يسيطر على الشوط.
ما يقدر يتحكم، واحد ما يقدر. ما يقدر يسيطر على لان ما يقدرون يسيطرون على حاجه. شلون بدن ما بيقدر يسيطر على الشوط اليوم؟ والله ابو علي احبه للامان، اغلب ابو علي غلط ما احنا كلنا نحبه، لكن بده يتحكم بالسباق، يقوم على راسه حلو ونايم الشوط نام تقريبا. هذا لا ما حيصير هيك، لان فيه منافسين قوي ما يخلونه. فيه منافسين قويين بيفتحوا لهم الدرب فيه اللي لازم يصير لهم ثغرات معه. ان نخلوه على كيفه خلاص مبروك عليه، لكن خصمناه ما يخلونه يروح على كيفه، لازم هناك ثغرات بيدخلون معها من اول ما يقومون. هذا السبق يجي سريع مره شوط مخيف شوط مولع. إذا اندفاع موفقة سيداتي أنساتي سادتي، ما تشاهدون وتتابعون ميدان الملك عبد العزيز هنا في الجنادرية في العاصمة الرياض. صعب نصدق أو نتخيل إن بدن بالأسماء اللي عنده ما بيقدر يسيطر، ما بيقدر يوصل، صح ولا لا؟ وما أظن أحتاج أقول لكم تاريخ وإنجازات كل حصان موجود في هالسباق. منطق أكيد بنقول الأبيض، أسماء خيل أكيد بنقول الأبيض. كل المعايير بتخلينا نقول الأبيض اليوم، لكن إذا أخذنا عوامل أخرى في عين الاعتبار مثل خطة الأحمر. أرجوك بعدين. معذور طلال، وأنا ذكرت له خطة الأحمر تحديداً لأنه حتى لو أنا الحلقة الضعيفة عندي في الاسطبل المسافة هذه. أي المسافة هذه يعني لو فزت يعني الواحد يطمن شوي، بس الحمد لله لنا رب كريم إن شاء الله. سودد؟ أوكي نعرف. تعرفي إيه؟ ركض 1006 1004 2000 مرة. متميز في 1004. كيف؟ زين كمل. إيه ما ركض 2000 ما أدري شنو اللي تشوفه في سودد يخليك توثق فيه نوعاً ما في هاي المسافة؟ والله أحبه ويحبني. الحب ما بينفع إذا ما قدر يسوي 2000، ولا بينفع إذا الغويفات ودروازة ما أدوا المطلوب الحين. والله كلها إن شاء الله طيبة، خيلهم طيبة واللي منها جديرة، ما في شيء ترجحين على الثاني ولا لا أكيد فيه، بس لازم نفهم شنو بيسوي الأحمر الحين. راس مال هو اللي بيمشي قدام. أوكي. ونسأل الله التوفيق، ومسوين خطة يعني يمكن مان تو مان يعني نسأل الله التوفيق. حاط مع كل واحد متوقع انه يفوز واحد من عندك. لا ما هو كذا الله يطهرك. لا أنا ماشي حسب إمكانيات خيلي يعني. مان تو مان دي فيها فكرة. فيها فكرة مان تو مان. والله عبد الله خطير، يمكن هذه الطريقة الوحيدة اللي يقدر فيها يتصرف مع الأبيض الحين. في أولى الأشواط الكبرى في هذا الموسم كأس الأمير محمد بن سعود الكبير، الفئة الثانية لإنتاج عمر الأربع سنوات فأكثر، تتنافس على مسافة 2000 متر. هنا تبدأ الخطة التكتيكية في هذا الشوط. بنشوف مان تو مان تنفع ولا راس مال مع أقدر. يبدأ أقدر لكي يوسع الفارق في هذا الشوط مع الأبيض، والمنافسة من قبل راس مال في ثاني المراتب. الغويفات مع ما يهمه. الغويفات مع أوليفي بيليه ينتظر ثالثا ما يهمه في المرتبة الرابعة. النهم مع سودد. والشام خامسا والنهم في سادس المراتب. الغويفات أيضا هنالك سودد في سابع المراتب. والدروازة مع نجام. مراكب عليها دروازة عادل الفريدي. والله عادل الله يستر عليه من الخيال اللي ركب شيء يخرج باللي يركب، لكن الخيل الأبيض ما لها منافس. خيل الأبيض ما لها منافس، بس كثير مميز مع عادل الفريدي، لكن ما أدري هل عادل فضل دروازة على كثير لأنها الأفضل أو وش السبب؟ لسه على عادل. طيب شو يقولون؟ بنعرف السبب، بس كثير وين؟ أنا زين إن شاء الله ومجتهدين وعلى الله التوفيق. ومو مفروض كنت أسأل متكيف وين؟ والله جاي متكيف هاي يعني بإذن الله إن شاء الله. كنت تحتاجه بحق هاي الشوط؟ لا ما احتاجه في هالشوط صدق؟ أنا أبيه في شوط يكون إن شاء الله يشجع فيه يعني لو متكيف كان جاهز وما في شيء اليوم ما كنت بتختار انه يدخل كاس الوفا؟ ما يدخل هذا لأن هذا الشوط يعني كتيبة مولعة، في كتايب مولعة بالضبط، كتيبتين ثلاث مولعة، يعني صعب متكيف ما يخلونه يروح على
يروح على كيفهم ولا شيء. عيل بيخلون عنان العزم يروح على كيفه؟ لا متكيف كانوا بيخلونه ينطلق على كيفه، ولا حتى عنان العزم بيخلونه يدخل على كيفه. يعني انتوا تشوفوا وين الحين. يبدأ هنا أقدر مع يوسف الحسين ابن النجم الثاقب، لم يعطي الإشارة حتى الآن. لا يهم البداية، المهم آخر الأمتار في أولى الأشواط الكبرى في موسم الرياض. هنا ما يهمه، ينتظر عبد الله الفيروز أن يعطيه الإشارة. نجام هنالك ينتظر محمد إدهام، والغويفات من خلفهم مع أوليفي بيليه. وبين المنعطف الأخير هنا تبدأ الإشارات من قبل الخيالة للزحف نحو الانتصار. احنا في كتير، في 3 كتايب من الكتايب. احمر ابيض سعود بن سلمان. نعم احمر وهيل، هذه خير. حي الله. طبعا الناح، ليش مش الناح؟ الناح كلنا الناح. احمد مو كل من منيح في هالشوط، مو كل من. بس عطني نسبتك. زين احنا عندنا 100%. انزين هاي النسبة. كم بتعطي الابيض؟ خلينا نوزعهم بين الابيض والاحمر وسعود بن سلمان. طيب انا اعطي 90% للابيض. 90. ايه ما يهمه والنهم. اذا ما اكثر كمان. انزين يلا هولون كم اعطيه؟ 50. 50% يفوز. والاحمر؟ احمر اعطيهم 70. 70%. يلا بنشوف تحليلات تصدق ولا لا. اوكي شكرا احمد. بس ما تقولي لي لو كسبت ليش سويت هيك. اذا كسبت احمد اليوم تعرف شنو يعني اذا كسبت الشوط؟ يعني بقول لك بعدين اذا كسبت. طيب بعدين. ما يهمه، اعطاه الاشاره هنا عبد الله الفيروز. القدوم هنالك من قبل سؤدد على مسافه 2000 متر. هولان ينتظر اليكسيس مورينيو والتوحيدي من المسار الخارجي مع علي الميموني قبيل المنعطف الاخير. اسماء القوه قادمه في هذا الشوط. الابيض يتقدمهم. ما يهمه، ودوا فورلينج الفاصله لصراع اولى الاشواط الكبرى. يبدا عبد الله الفيروز مع الشعار الابيض، الحذر من القادم. هنا قادم الدروازه، ولكن ما يهمه الغويفات قادم كثير من المسار الداخلي. هولان ينتظر المسار. من القادم؟ الغويفات، الدروازه. هولان في شعار ابو سلمان في كل موسم للوفاء. موعد وليل يسعد مسافر زانها ويسعد مساها. مدري وفاء لاهل الوفاء. ما اعرف شنو اقول لك. احمد ما اعرف شنو اقول لك. هولان تصنيف 88 يفوز في ذي الشوط. انت تعرف شنو سويت؟ تعرف شنو سويت احمد؟ ما شاء الله عليك، والله على صالح الصمعاني اللي قال لي هولان صدق بيكون خطير اليوم. I think the low rate in the race. One against those? Come on. Yeah. That's something. That's huge. والله حريقة. هولان سواها واحمد عبد الواحد سواها ابو هشام خطير في الكؤوس، يعني الاشواط الكبيره دائما حاضر والحمد لله. يعني اليوم هاي الفوز مو بس يعتبر انه هو خلينا نقول نسخه اولى حق اسطبل الامير سعود بن سلمان انه هو ياخذ كاس الوفا، ولكن انه تاخذه مع هولان هاي الفوز. قولي ما شاء الله. ما شاء الله. طيب صح ولا لا؟ لأن اليوم مستوى هولان، تصنيف هولان اللي ممكن شفناه من هولان من قبل، بيقول لنا أكيد صعب مع بقية الأسماء، مع كتيبة الأبيض، مع الأحمر. يعني اليوم اللي سويتوه هاي مو يسجل في تاريخ كاس الوفا، لا هاي يسجل في تاريخ السباقات. الحمد لله. الحمد لله ان كسبنا، لان ما كنا مرشحين. والمرشح كان اسطبل الملك عبد الله، وكذلك اسطبل الامير فيصل. وهو لا الحمد لله اليوم خالف ترشيحاتنا، هو اللي فاز الحمد لله. يعني احنا حتى اليوم انا ما قل وامس واليوم كنت اقول لاحمد، حتى قبل السباق كنت اقول لاحمد ان احنا مشاركين لمجرد المشاركه، يعني لانه هولان ما يقارن بمولع، ما يقارن بالنهم، ما يقارن بالدروازه، هذه خيل افضل منه اكيد. لكن احنا الحمد لله هذا توفيق من الله قبل كل شيء الحمد لله. بس صدقني قلت حق احمد قبل الشوط، قلت له اذا انت سويت شيء في ذي الشوط يعني تطلع مو بس خطير، تطلع من عالم اخر. الحمد لله.
صح؟ الحمد لله. والله قولي ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. وترى احمد صدقني كان عنده احساس انه هولان بيكسب او على الاقل بينافس منافسه خطيره، خصوصا انه هو حط اليكس معاه اليوم. انا امس انا اللي حط اليكس. انا اللي اختار اليكس. وانا امس قلت لفراد واحمد انا حاسس انه بكره بيسوي شيء. نادي اليوم، لكن الحمد لله احساسي كان الحمد. Well, the horse was working good, you know. He ran 2 times here. He came third behind Himma and Mutabayan. So in the gallop and the races and the work in the morning, he was good, you know. So I just say if the race too speed, I can beat it in the last. So the race was too speed from 1,200, I think. تكتيك إن أنا حساني شوي يصير قدام مع الخيل قدام، ولأن هو عنده السرعة يعني، والثاني وراه. So I got you in the finish line, you know. لما فكرت انه هولان بيسوي شيء، كنت مفكر انه هولان بيسوي شيء لانك شفت مستواه وحسيته بيكون كفء في ذي الشوط، ولا لانك قريت الخيل الثانيه في هاي الشوط وحسيت لا انه انا الخيل الثانيه افضل، ولا زلت اقولها حتى هي مثلا خسرت اليوم انا اقول لك افضل، لكن ما ادري جاني احساس غريب البارح اني ان شاء الله بنسوي شيء، مو انه بنفوز، الفوز ما ادري، لكن وانا قلت احمد يعني حتى لو ما سويت شيء اليوم هولان مستواه مقارنه بهم هم افضل. يعني عندنا اسطبل الابيض هذا كاس الداخليه، هذا كذا كاس قبل، لكن ان شاء الله القادم افضل باذن الله. كنت قايل انه من بيفوز منهم قبل كنت متوقع اذا قلت ان كان بيكسب اسطبل الامير فيصل بتكسب الدروازه. إن كان يكسب الاسطبل الابيض بيكسب يا النهم او ما يهمه او مولع واحد من الاثنين لان هم اللي بيجون دخول. لكن وينهم؟ كتيبة الابيض ولا كتيبة الاحمر؟ ما يهمه، قدم مستوى كبير. كاني شفت فيه دم ب 600 متر. ممكن كفر. الاحمر خرب الخطه في الشوط على الابيض. ابدا ما خربه. ليش؟ ابدا الابيض سار الأبيض على عنده 5 رؤوس. انا اتكلم من وجهه نظر. حلو. وانا شفت الشوط. حلو. في البدايه الابيض عنده 5 رؤوس. 5 رؤوس. والاحمر عنده 4 رؤوس. حلو. اعتقد ان الابيض سار وفق خطته. اقدر شفناه قدام. صح. النهم وما يهمه ومولع. ما يهمه، ما شفنا النهم اليوم. انه يمكن يمشي 7 8 قل يمكن يجي دخول جاء على برا بس. لا انا المتوقع ما يهمه، وان شفنا اقدر، والخط الثاني ما يهمه. انا ما اعرف انتم شنو تشوفون، بس سمحوا لي اقول ان الابيض والاحمر كانت روسهم بروس بعض اليوم، واحمد عبد الواحد يمكن هو الوحيد اللي كانت خطته مع نفسه، ولا تقولون لي ليش؟ وين الدروازه؟ بالعكس الدروازه مرشحه، انا من يوم شفت عادل الفريدي عليها وعارف انها عنصر اساسي من عناصر الاسطبل الاحمر بالدخول. سودد وين؟ لو سودد يدعس 2000 لو يكون خطير. انا حتى استغربت، انا مستغرب على الاسطبل الاحمر وشلون يودون سودد 2000 يعني. وهو ما يدعس يعني هم مدربين كبار. والباقي وين؟ تبين اليوم ما شفناه اليوم. غريبه. شيء طبيعي الكؤوس الكبرى شيء طبيعي، خيل تظهر وخيل تختفي. ليش تختفي؟ ما اظن طبيعي، انتوا سمعوا بس احمد شنو قال عنه قبل الشوط. انا عندي متباين مره كويس. يعني عينك اليوم على متباين مو بغيره. بس متباين من الشوط. انا متباين اليوم. ليش ما شفنا عليه خيال الحين؟ بتشوف ان شاء الله. واللي كان معاه رودريغيز خوزيه، وما اعرف اذا المشكله من المتباين ولا منه، عشان نشوفه هني وكذي. يعني ترى هو كان المفروض يكون حتى افضل من كثير. ما شاء الله. الثاني الحمد لله جاي دخول بشكل قوي. المفروض يكسب حصاني لكنه تاخر فوق اللزوم. يعني لويس تاخر عليه. انا اشوف انه ما قصر. افترض انه يطلبه من بدري شوي بس شوي. قل ما كتبها الله الكهاري، لا تندم على شيء راح، والحمد لله حصانك ما قصر. حصانك انا اعتبره كسبان اليوم مهما كانت النتيجه، لكن كسبان. وهولان اليوم ركض ما نظلم من حق. هولان كان في عالم بروحه وسباق بروحه، ولا كأنه في أحد معاه. من 400 ما وقف، كان قدامه سودد وتجاوزه، وبعدها خلاص. إذا اسطبل الأمير سعود بن سلمان بالعدد القليل يركز على الكواليتي وعلى الأشواط المهمة، لو صار في
عدد يخدم كل الاشواط، شنو بيسوي هاي الاسطبل؟ قولي ما شاء الله. قولي ما في. لازم اعيد ما شاء الله اليوم مليون مره. لا انا ضد كثره الخيل. يعني وش الفائده اني احط لي مجموعه خيل في كل شوط؟ انا ما ابغى له في اشواط محدده، الاشواط الباقي ما لي فيها. انا اشوف ان تكون عندي خيل قليله بس تكون منافسه، المكسب عند الله، يعني الله اللي يكتب المكسب، بس اني انافس. يعني احنا الحمد لله الموسم هذا حتى كاس المؤسس ترى ما هو هدف خلاص، لا ما هو هدف. وانا ارشح خيل الاسطبل الاحمر، ارشح في راسين عند الاسطبل الاحمر، انا ارشحها اللي ركضت في باللعبون والنادر. انا اقول باللعبون والنادر واحد منها بيكون بطل المؤسس اذا ما طلع واحد شيء عند الاسطبل الابيض يعني. وبالنسبه حق واصلا انا السنه هذه برضه انا قايل لفراج واحمد انا ما طالبكم بمؤسس، احنا بنعمل ان شاء الله على كل البطولات. خلاص ما قصرتوا 3 سنوات. اعوذ بالله. مره ثانيه قولي ما شاء الله. لا قولي ما شاء الله. ما شاء الله. في اسطبل الملك عبد الله سواها 5 مرات ما شاء الله. اسطبل الامير فيصل كسب 3 مرات. في كذا اسطبل الامير سلطان محمد كسب 5 مرات، يعني في اسطبلات كثيره. غير كاس الوفا وغير كاس المؤسس، في خطه حق كاس السعوديه ولا للحين؟ كاس السعوديه لا للحين، يعني باقي 3 شهور. احنا نشتغل قبل الكاس بفتره، يعني ما هذه خيل ما تقدر تقول بشتغل مثلا الكاس بعد 4 شهور. خيل ممكن في ليله واحده تسحب الحصان قبل الكاس بليله، ممكن تسحبها في نفس اليوم، ظروف يعني ما. لكن ان شاء الله نقول ان نقدم الافضل اللي في استطاعتنا ان شاء الله. هولان في شعار ابو سلمان في كل موسم للوفاء موعد وليل يسعد مسا فرزانها ويسعد مساها مدري وفاء لاهل الوفاء من اهل الخيل ولا خيل ابو سلمان فيها الشوط تعلن وفاها. اول كان يؤخذ اي الناس كانت تقول انه صح معك العام كل شيء ينتهي عشان نرجع نبتدي من جديد. انت تحب التحدي حتى الانتظار حتى لو طال. طيب من نسأل في النادي عند من الموضوع؟ والله اتوقع ان ما حد يقدر يخلص ذا الموضوع الا الامير بندر، لان ذي تكلمنا فيها واجد ولا ما في فائده. بي وقت وبنشوف كل شيء غير. الاستاذ سالم محفوظ تكلم معنا السنه هذه، بس في النهايه لازم نعرف متى ننتظر وشلون ننتظر في الوقت اللي لازم نتصرف فيه. في النهايات ليست الا بدايات، ولكل سباق بدايه اخرى عند اهل الخير.